شكون اكثر واحد في الولاد باش يجي في المرتبة الاولى؟ من بعد باش نشوفوا اكثر واحد في البنات، ومن بعد باش نلعبوا دور نهائي بين الوليد والبنية. donc شوطه برك، قداش القوة نتاع الشوطه هذه؟ باش كنا نبداو بالزعيم صادق حلواس. يلا يعرف يشوت. لحظة، شوطه برك، راهو ما فماش حتى اعاده. يلا شوط برشا. برافو صادق، تفضل امشي لبلاصتك. الرقم نتاع صادق 638. صادق حلواس. يلا كريم الغربي. oui بين اكثر كريم. كريم باش يوصل لل 702. برافو كريم الغربي. فوزي بن قمره يتقدم. برافو عليك. donc المنافسة سهلة. في شوط فوز. بلال المساوي زعما يخلط لل 200 ولا لا؟ 200 زين نيش 700 باش الى حد اسمع يا سيدي. فوزي هو المرتبة الاولى. قداش فوزي؟ 724. 724. زين العابدين المستوري. يا زين يلا فوزي صار. باش يطيح الكل زين والله. باش هاي 780. بسام قواشي. بسام قواشي ايش ما يسالش؟ ما نجمش دور من الجهة الاخرى ولا شوطه طلع. جيب بلاصتو انا. شوط شوط من هكا ترى. شوط باليمين ترى وشوط باليمين. بسام قواشي ساعات تجي مشالو حرارة تجي شوطه قوية. ضربته ضربته بخالي. والله قواشي. يا donc الفائز زين العابدين المستوري. توا يجيو ثلاثة بنات، رشا وخولة وبيا. الولاد تشدوا انا نزيد. يلا بلايصنا بلايصنا. خولة يا لطيف، انا باش نعمل ايه؟ خولة تقريبا جابت اكثر من صادق 548. ما تضربش من قدام. قلت لك اضرب منا. انت باليمين ضربت. اي بيا 120. ما تضربش من قدام الصبع كي تضرب. بيا نحي الصباط. بيا على جنب. ورينا صح. شكون اللي ربح؟ خولة ربحت. يجا خولة وزين توا ال finale. merci. انا زينة هذا الكل وخسرت. خولة وزين والله سقي وجهك. هاي خولة شو تنتيلو؟ لا الدور النهائي. شو زين شو زين زين خدمنا زين. هاي زين في الدور النهائي والله سبيعة خولة. اقل نجم نعاوده؟ لا 499 وزين عبد المسوري. donc باش تربح بسهولة. يلا زين. اي والله توجع. مرتين علاش؟ مريض. برافو.